الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، وليسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بأعدائك فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود الصهاينة فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك ببشار الأسد وجنوده فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بروسيا وإيران فإنهم لا يعجزونك. اللهم انتصر لعبادك المستضعفين. اللهم كن لإخواننا في غزة عونا ونصيرا. اللهم كن لإخواننا في إدلب عونا ونصيرا. اللهم فرج عنهم ما أهمهم وما أغمهم، وردنا والمسلمين إلى دينك ردا
جميلة. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان، واجعلنا من عتقائك من النيران. صل يا ربي على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. آمين. آمين.